المدرب النجم الرياضي الكابتن نور صبري. بدايتك بديت مهاجم، شلون رحت صرت جولتشي؟ والله قلت انا مرة كان لي راي بهذا الموضوع، صار عليه هجوم كبير. الليلة ويا دحدوش، غدا 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق.